فيما سأتكلم أو ماذا سأعرض على حضراتكم الآن إن شاء الله قضية تتعلق بالمعاملات الإلكترونية، وهذا باب واسع جدا كما لا يخفى على شريف منكم. لابد أن نتطرق فيه للجانب التنظيري، وأظن هذا الجانب خصوصا ما يتعلق بالعقود ونظرية العقد التي هي محور التعامل في الفقه الإسلامي، أو سواء كان حتى في المعاملات المالية أو حتى في الأحوال الشخصية. منطلق الفقه الإسلامي كله من المحور هو العقد. هذه الجانب التنظيري في غاية الأهمية، ثم الجانب التطبيقي. ومما من الله سبحانه وتعالى به على العبد الفقير أن كنت أحد أعضاء أمانة الفتوى في دار الإفتاء المصري. وفي السنوات الأخيرة شهدنا كما تشهد أمانات الفتوى ودور الإفتاء في العالم الإسلامي وغير الإسلامي هذه النوازل الجديدة. لكن في النهاية الفتوى بين النص والمقصد. الفتوى لها علاقة بالواقع، ومن هنا تأتي القضية التي نتحدث فيها، وهي المعاملات الإلكترونية بمفهوم واسع جدا يتناول منه ما يسمى التسويق الشبكي، أو بعض العلماء الاقتصاد يحلو له أن يفرق بين التسويق الشبكي والتسويق الحرام. وإن كان التي سترونه الآن أننا بعد استقراء من علماء الاقتصاد هم لا يفرقون بين قضية التسويق الشبكي والتسويق الحرام. من جراء اختلاف الواقع، ومن جراء تنامي الاعتماد على ما يسمونه أساتذة القانون الشخصية الاعتبارية، فتغير الاعتماد ذلك على الشخصية الحقيقية. الآن العقود تدخل فيها بصورة كبيرة الشخصية الاعتبارية. من الموازنة بين هذا وهذا، ومن جراء دخول ما يسمى ثورة الاتصالات، التعامل مع الاتصالات، وخصوصا البرامج التي يسمونها برامج الشات، برامج التواصل. أصبح هناك سهل أن يتبادل الناس السلع ولو تباعدت الأزمان، باختلاف الأزمان. طبيعة السلع فضيلتك موجود في هنا في العراق، عندنا في فرق ساعة كبيرة، ساعة كاملة بيننا وبين مصر، بل إن تكون على الوجه الآخر من الكرة الأرضية تكون في نفس الساعة بس ليلا، ولكن ليلا وأنت في نفس الساعة نهارا، والزمان يختلف. حالة ما يسمى اللازمان، ألف فيه من يسمى يتكلمون في علم اجتماع الإنترنت والسوسيولوجي، السوسيولوجي، ألفوا في ما يسمى حالة اللازمان واللامكان. أنت تجلس في بيتك في أربيل أو في بغداد، تفتح الكمبيوتر في نفس الوقت، أو لعل في تجلس أنت جالس في الحقيقة مع شخص في القاهرة، وفي نفس الوقت أنت انعقد مؤتمر في نفس التوقيت مع شخص في اليابان وشخص في الحكة، يعني في نفس التوقيت، حتى أصبحت هناك نازلة جديدة، أمر جديد اسمه اللازمان واللامكان. هذا من جراء يعني النظرة الأولى. اسمحوا لي أدخل يعني أنتقل من هنا من الكلام، وأنا أطلت الكلام في هذه المقدمة، إلى هذا التطبيق لنصل إلى النتيجة. النتيجة عندنا اللي هي المقصد والنص. النتيجة عندنا
احترام التراث مع ما قد يسمى في بعض الناس يحلو لا تسميته بعض الناس لكنه أصبح واقع، قضية التجديد. أن نوازن بين النص والمقصد، أن نوازن بين القديم والجديد. عندنا في مصر يا سادة انتشرت معاملات في تسوق الشباب وجذبت كثير من الشباب. إيش التسوق الذي أتحدث عنه؟ مجموعة من الشركات. عندنا الآن في مصر شركة اسمها سنابل بالعربي تعمل. عندنا في مصر وأظنها عندكم في العراق شركة اسمها كيونت. حد يعني تطرق إلى كيونت؟ يعني موجود في العراق. وعندنا في مصر دخلنا في بسناس، ومجموعة من الشركات عملت ما يسمى تسويق الشبكي، ليس فقط بيع وشراء عن طريق الإنترنت، بل البيع والشراء هذا موجود عندنا في مصر وأظن موجود في دبي، ولا أعرف إذا كان موجود في العراق ولا ليس موجود في العراق. موقع اسمه سوق، موقع آخر اسمه جمعة. هذا أنت تستطيع أنك تدخل كثير منه تشتري به بالفيزا كارد أو الماستر كارد عن طريق الإنترنت، والسلعة تأتي إلى البيت. تفتح الموقع بالكمبيوتر الهاتف وتسجل بعض بياناتك، السلعة تأتي إلى البيت. هذا متعلق بك كالأحكام. لكن موضوع الكلام اليوم هي الطريقة الجديدة في تسويق السلعة. والحالة التي نتكلم فيها هي حالة الكيونت. الشباب جاءوا وقالوا إحنا الآن الحمد لله فتح لنا مصدر من الرزق. كيف يا أولاد تفتح لكم مصدر من الرزق؟ في مشكلة في اللهجة المصرية؟ لما أقول كيف يا أولاد؟ طيب يا أولاد كيف فتح لكم هذا المصدر من الرزق؟ وجدنا شركة تعلن عن بضاعة. كويس، يعني لو ما كانش في بضاعة كنا سهولة كده نروح حرام. ليه؟ لأن ما فيش محل للعقد. ونرجع مرة أخرى العقد الذي تأصل فينا أن هناك أركان للعقد من الثمن والمثمن، أليس كذلك؟ فإذا كان هناك ما فيش موضوع للعقد، ليس هناك مثمن أو ثمن، فأنا نقول هذه المعاملة ليست على نسق الشريعة. طب خلاص القضية في بضاعة أحيانا تكون برامج إلكترونية، وأحيانا تكون البضاعة أشياء ملموسة، مش عارف ساعة الطاقة هذه يعني وحتى البضائع هذه كانت مستغربة جدا. عقد كده عقد يلبس في الصدر يجلب الطاقة، يعني يزيد الإنسان طاقة ويدعى أنه كتبت عليه أبحاث وكذا ليزيد الإنسان نشاطا. هناك سلع أخرى البرامج الإلكترونية، هناك ساعة، هناك كذا، فهناك سلعة محل الوقت. نعم سيدي، أحيانا تكون مجوهرات كده. في المقابل أنت تدفع ثمن السلعة. ثمن السلعة غالي ليس رخيصا. يعني تدفع ثمن السلعة ربما تستطيع أن تشتريها من محل أو مول بجوار البيت بأقل من الثلث، لكن إلى هذا الحد مش مشكلة، غالي أو رخيص هذا إنما البيع عن تراض، أليس كذلك؟ إنما البيع عن تراض. لكن عندك فرصة، أنت عندك فرصة أنك تشتري مرة، ثم أنت تكون على رأس قائمة وتدعو الناس أنت للشراء. فإذا اندرج واحد من خلال دعوتك أنت للشراء سجله في هرمك أنت أو في شجرتك أنت، وإذا سجلته في شجرتك أنت صارت لك أنت مقابل ذلك
ما يسمى في الإنجليزي كوميشن أو إيش؟ خلينا نقولها أنا آسف إذا كنت سأقولها بالإنجليزي علشان إحنا بعد ذلك جرى عندنا اختلاف في تكييف هذه الفلوس. اختلاف هذه تسمى عمولة من باب السمسرة أم هي من باب الجعالة؟ الجعالة أم هي من باب إيه؟ ممكن هذا وممكن هذا، مش مشكلة، ليس هذا محل الكلام. بعد ذلك الولد يأخذ البتاع يدعو لها وله قسط معين من الشجرة يأتي تحته، وتتوقف الشجرة عند عدد معين، لأنه كيونت أخذت تجربة من شركات سابقة. إحنا أفتينا بتحريم البزنس وأفتينا بعض الشركات لأنه كانت الشجرة مفتوحة، فكان هنا دخلنا من مدخل أن هناك غرر، وهنا ندخل من مدخل المقاصد الشرعية للعقود. لابد من هناك جهالة وغرر، بس يبقى احنا عندنا الحمد لله هذا حرام. وذلك يعني اسمحوا لي وكان مرة أخرى أنا أركز على كيونت، لأن هذه المعاملة جرى عليها اختلاف كبير أو ضجة كبيرة. طيب يا ابني أنت يقول لي هذا الذي أتاني يسأل عن أنت تأخذ عمولة وتطلق العمولة في وقت معين، خلاص حلو كويس. ثم بعد ذلك من هذا الباب هذا تنغلق العمولة ويستلم السلعة وكذا. هذا المعاملة حرام أم حلال يا مولانا؟ الأولاد يسألون هذه المعاملة حلال أم حرام؟ حصلت منشورات ومناقشات في دار الإفتاء المصرية، وأنا أريد أول أسأل حضراتكم على الأداء هكذا، يعني من غير ونحن لا نفتي في هذا المقام. هل ترون أن هذه المعاملة بهذه الصورة حلال أم حرام؟ وأنتم أصحاب علم وأصحاب فتوى، إيش تفتون فيها؟ اسمحوا لي أن أنزل إلى حضراتكم، أنزل هنا. ماشي. ممكن ننزل كلنا هنا؟ الشاب يا مولانا جاءني سألني قال لي أنا عضو في فريق، اشتريت شيء من على الإنترنت اسمه ساعة، اشتريتها ودفعت ثمنها بالماستر أو أحيانا ندفعها كاش، أحيانا ندفعها كاش يا مولانا. فبعد ما اشتريتها قالوا لي عندك فرصة أن تسوق، أنت تكون عضو في فريق التسويق. كيف يكون هذا الشاب عضوا في فريق التسويق؟ قالوا أنت تدعو الناس إلى الشراء، كلما دعوت واحد ينضم إلى تحتك اللي تأخذ أنت عليه كوميشن أو نعم إضافة إلى حساب. هذه الحالة في حالة الشاب الذي سألني هذا ليس هو سيظل يدعو الناس من غير توقف، لا هو عنده عدد معين، لذلك يسموه هرم، يعني شكل الهرم. نعم. لما سألنا قلنا لما سألنا أساسات الظن قالوا ما فيش فرق هرم يشبه كله تقريبا. نعم العمولة موجودة، أنت عندك $5 مثلا، الواحد يأتي كل ما يطلب $5. نعم زي السمسرة أو جعالة التي خصها هكذا، قال سمسرة أو جعالة. هي أقل بكثير بكثير. يعني لا البضاعة هي أقل بكثير، يعني لكن
باسلوب هذا الشخص يقدر يقنع المقابل على انه سياتي بارباح وهذا الشرح كله من باب طيب ممكن ننصف انا اسف، انا اعلم طبقكم على عيني وراسي يا مولانا، بس يعني النظم بالمداخلات حتى نستطيع ان نستفيد منكم ونستمع اليكم. نعم يا مولانا. ظاهر العقد حين نقف على هذا السؤال ظاهره الجواز من حيث ظاهره، لكن حين نقف على حقيقة مثل الكوبا ايش كيف؟ ظاهره ان الرجل يشتري شراء ثم يعطى عمولة كحكم اي شخص ما يعرف في السمسرة انه ياتي له ثم يجعل له جعل على هذا البيع ويجعل له شيء كثمن لهذا الجزء المبذول. هذا ظاهره، لكن حقيقة الأمر حين نقف على حقيقة هذا العقد ظاهر السؤال كما قلت الحقيقة، وبالتالي الحكم على الشيء فرع عن التصور. حين الموضوع كان الشباب أيضا كان هنالك معاملة شبيهة تسمى في العراق مختلفة شوية عن قيمة ويستنك تفتح العمولة بلا ضبط، لكن في الصورة العامة تتشابه في بعض الصور. صحيح. هو يعني مصطلح التسويق الهرمي معروف عالميا، لكن له صور مختلفة تتفق في المفهوم العام. نعم. التي الآن الشباب كانوا يسألون بهذه الصورة والصيغة لأنهم كانوا يتصورون الأمر هذا المصطلح. حقيقة الأمر أنه حين نقف على هذا العقد الذي اعتبره اليوم إذا نترك الشرع اليوم من حيث القانون الدولي يعتبر هذه الصيغ من التحايل والمحرمة قانونيا في كثير من الدول. هذا من ناحية يعتبر هكذا، لأن الأمر أولا إذا نأتي من ناحية الشرع والحقيقة في كثير من الدول سمحت و يعني لم تجد هناك مانع قانوني فسمحت للوجود. يعني موجود مكاتب اليونت في جدة مثل جدة موجود. حين نقف على الناحية الشرعية هنالك الموضوع يحتوي على غرض وتدليس، وأن أن أولا أن السلعة ليست مقصودة أصالة. المقصود هو هذا الربح الذي هو طبعا قطعا السلعة ثمنها يختلف كثير عن مبلغ المنتج. اسمح لي أن أقوم بدور أن أقوم بدور كأن شاب. أنا شاب يرجع الشركة. نعم. أول دور الشركة. إحنا أجرينا يعني أحب أن أقول لكم إحنا جمعنا من الشركة ومن شركات عشان هذه وافتينا بشيء ووضع لنا شيء آخر. كل هذا سأحكي لحضراتكم الآن وأوضح لكم نماذج منه. أفتينا بشيء ومع التجربة أفتينا بشيء مختلف. هذا الشيء المختلف هو يرجعنا إلى أصالة ما نسمع في تراثنا. فاسمح لي أقول لك يا مولانا، أقول لك فين الغرض؟ هذا ليس غرضي. أنا عندي سلعة، هذه السلعة أنا أقبلها وأشتريها، لا تقول لي غالية الثمن هي للتراضي. أنا رضيت بهذا، وأنتم في الفتاوى تقول إنه والحديث يقول إنه البيع عقار ينقش هذا وينقش. قطعا هذه السلعة الغرض والتدليس فيها يضمن أن غاية المشتري أو المشترك في هذا التسويق الهرمي أو الشبكي أو هذه الصور المختلفة هو غايته هو كسب العمولات من خلال جلب أشخاص يساهمون في هذا الموضوع ويأخذوا العمولات. هذا الموضوع متوقف على الغرض في ماهية الربح. كيف ماهية الربح؟ ما هو جهة الربح على كم سأستطيع أن أتي؟ حين أتي باثنين واثنين يأتون باثنين آخرين أنا عمولتي ستكبر. بالتالي الأرباح التدليس والغرض الذي سيكون مؤدى هذا العقد. طبعا لابد أن ننظر إلى مآلات السلعة. المآلات هنا أن هنالك طبقة ستكون هي الرابحة والمهيمنة على الربح الأكبر، وطبقة قد تكون مستقبلة هي الأدنى التي تصل إلى منقطع بحيث لا تجد مروج لهذه السلعة. هنا القصد معتبر، لأن القصد معتبر لأن الغاية كما قلت فعلا هي ليست لو أن هذا الكوب ب1000 دينار وأشتريه ب100,000 أنا يجوز سعره، لكن لما لا يكون هذا هو الغاية، إنما الغاية قطعا لو أقول له الآن هنالك بعض المواقع تبيع هذه البضاعة الساعة تبيعها ب10,000 دينار كمثال.
وانا استطيع ان ادخل لاشتريها ولا اذهب لاشتريها من هذا الموقع، اذهب لاشتريها من التسويق الهرمي، قطعا ليست هي الغايه وهي السلعه موجوده ها هنا وها هنا. اسمح لي اقاطع حضرتك كثير، احنا سالنا بعض الاقتصاديين ونعلم ان احنا معنا اساتذه عن هذا، يعني توصلنا الى ان هذا ربما لا يصلح مناطا للتحريم. كيف هذا؟ انت عندك الربح اما يكون حلالا اذا كان في مقابل الجهد، أليس كذلك؟ انا عندي اشتريت سلعه، صحيح انا اشتريت السلعه ثم بذلت جهد عندي تسويق، فيحرم علي المال، يحرم علي يعني انا اشتريت السلعه، هذه السلعه الان بذلت مجهود، رحت لمولانا قلت له يا مولانا الدكتور كان استسمحك او اعرض لك جمال هذه الساعه وحلاوه الكتاب وحلاوه والطرحه، تحب تدخل معي يا دكتور يعني تشتري هذه الساعه من شركه يونت؟ تقول لي توريني واقتنع بها، غاليه شويه يا ولدي لكن شأن التجار وليس التجار تدخل السوق تشتري انت نفس البضاعه في نفس الوقت اغلى بثلاثه اضعاف، ربما لانها ليس لها ميزه الا انها من شركه معتمده فقط، يعني نفس البضاعه تشترى من سامسونج نفس البضاعه بنفس الاوبشنز او المواصفات تشترى من شركه ثانيه لكنها بثلاثه اضعاف او من قبل تشتريها حتى بثلاثه اضعاف. اليس هذا لماذا تحرم عليه هذا يا مولانا؟ فكأن الاقتصاديين يا مولانا من هذا الباب لم يكتبوا مسوغا ان تحرم انت قضيه هذا النوع من التسويق. نعم يا مولانا. مولانا الشيخ احمد معنا سؤال. دكتور، قضيه اليوم حاولت ان تدارس قضيه الشركات السابقه في الزراعه وغيرها. صحيح. انه تسلسل الهرم مفتوح وفي غرر وفي جهاله في المال. صحيح. لكن انا شركه بيولنس حاولت ان تروح حد معين. صحيح. لكن في نفس الوقت ايضا تكون في غرر وجهاله للشخص الاخير او الاشخاص الاخرين في نهايه المعرض. يعني هو هذا الاول على العدد اللي يجون من المبدا 2 أو 3 راح ياخذ 4، لكن اخر واحد بهذا العدد ما راح سيربح، ايضا سيتضرر مع اخذ الساعه. ولا نقول لكم ان تربح شيء، يعني انت اذا فعلا المندوب هذا ذهب اليه قال له انت ستربح شيئا سيأخذه. انا اقول لك انا لم اقل له سيربح شيئا، هو هذا فقط سيأخذ الساعه سيأخذ السلعه وربما اخفى عليه شيئا من الغرر اليسير. فهو يعني احنا عندنا بعض النصوص في الفقه الموجود وعند الحنفيه وغيرهم انه تسامح عن الغرر اليسير، ليس كذلك؟ لا هو يعني منع بالدخول او اقنع بالدخول لهذه الشركه على اساس انه راح يجيب اشخاص او اخرين راح يربح من خلالها، لكن هي بالنتيجه انه هذا نهايه المعرض. صحيح. لكنه لن راح يشتري البضاعه اللي ثمنها 1000 دينار يشتري ب 1000. يا مولانا. نعم. اذا انت ذهبت اليك وقلت لك سيكون لي هكذا، يعني اسمحوا لي انا لا ابين رايي. تمام. ما سمعناه من هؤلاء الناس وبينوا لحضراتكم. انا اقول لك اذا انت يا مولانا ذهبت اليه، انا لم اقل لك انك ستربح، هذا الذي في اخر نعم. انا قلت لك انت تشتري ساعه صحيح هي بالمئة المسلمين عندها مميزات واستطعت بحرفيتي ومهارتي جهدي ان اعرض لكم مميزات الساعه واشتريتها. يعني هو لو كانت توضيح بهذه القضيه انه انت فقط تشتري الساعه ما لك تسلسل هرمي اخر وانت راح تشتري البضاعه بهذا. ولا يقول له تسلسل هرمي ولا مش هرمي. تفضل مولانا. تشتري منهم قبل الدخول في العراق، لا تشتري منهم قاعد تصير صحيح. ليه؟ لماذا؟ أحاول اختلاف يعني أنا لأني أدخل في الحرم أنا ليه ليه كبير إيه لما يعني توجيه وطني يا مولانا أو طيب نأخذ 3 فقط من حضراتكم حتى
نستطيع ان نستكمل. ممكن مولانا مولانا الشيخ فاضل. الشيخ فاضل من المشايخ من العلماء الشيخ السالوس حفظه الله من جعل التورق من باب العناد، مبدأ التورق من باب العناد، فهذا كذلك يدخل من باب التورق على مبدأ قول سيدنا ابن عباس: لا تبع درهم بدراهم متفاضلة وتجعل بينهما حريرا. وهذا يعني يدخل في ضمن هذا أولا، وثانيا من باب الغبن الفاحش. سيد الشيخ، السلعة لا تتحملها. صحيح. لأن سيد الشيخ إذا كان هذا كلام الشيخ الذي ذكره مولانا، فهناك شيخ آخر اسمه كيونيت سيقول لك: يا مولانا، أليس هذا مذهب ولا يعترض بمذهب على مذهب؟ أنت عندك مذهب لا يعترض، قاعدة تقول لا يعترض بمذهب. يا مولانا، لماذا هذا التورق هذا أن تفتوا به في البنوك؟ بكثير من البنوك أنتم أفتيتم بجوازه المفتى به في كثير من البنوك يذكر. طيب لماذا تحرمون علي؟ هكذا يقول يعني أنتم تحرمون علي التورق. نعم يا مولانا. نعم. آخر حاجة، ثم اسمحوا لي أعرض لكم ماذا قلنا في الأول ثم ماذا قلنا في الآخر ولماذا اختلف الكلام في الأول عنه. تفضل يا مولانا. نعم. أسباب الربح ثلاثة يعني: العمل أو المال أو الضمان. صحيح. فالمسوقون الأولون هم الذين يربحون من غير عمل، بمجرد أنه اشترى هذه السلعة وأصبح من المسوقين الأولين. صحيح. نعم. ثانيا فيها شبهة الربا، فهو يدفع هذا، فيها شبهة الربا. كيف يا سيدي؟ وهو يدفع هذا المال من أجل أن يربح مالا أكثر. يعني شراؤه لهذه السلعة غير مقصود. هذا الربح هذا البيع. نعم. أنا شو أروح أشتري من فلوس من سلعة وأبيع لفضيلتك علشان أربح أكثر، هذا عشان البيع. قصده نحن في ربا الفضل الأصل فيه. نعم. يا مولانا يعني استسمح إذا كنا نرسل إلى مولانا. تفضل يا سيدي. نعم. في ربا الفضل في ربا الفضل في ربا الفضل. تفضل يا سيدي. أنا أسمع. يحتاط في الربا احتياط كثير. فالأصل أن هذا الشخص عندما بدأ بهذا العمل أنه لم تكن هذه الساعة وهذه الساعة مقصودة في عمله، وإنما قصده أن ينتفع أكثر. وكذلك من مفاسدها الأخرى أنه نقل العملة الصعبة إلى بلد آخر. نعم. نعم. بارك الله فيك.